مطالب بمنع نجم الرجاء الرياضي من الدخول إلى الجزائر بسبب خارطة المغرب. ما زال الشارع الرياضي بالجزائر لم يتجاوز أزمة الأقمصة الرياضية للأندية المغربية، حيث تعرض الدولي الجزائري يسري بوزوق إلى هجوم قوي من طرف الجماهير الرياضية ببلاده بعد ارتدائه قميص فريق الرجاء الرياضي الذي يتضمن خارطة المغرب كاملة في الجولة الأخيرة من منافسات الدوري الاحترافي الذي أجريت الجمعة الماضية. وواجهت بعض صفحات جزائرية كلمات قاسية لعتاب هداف الدولي المحلي لهذا الموسم الحالي يسري بوزوق بعد أن قام بارتداء القميص الرسمي للفريق الأخضر الذي يتضمن خارطة المملكة المغربية كاملة بصحرائها الممتدة إلى مدينة القويرة عقب احتفالهم بتحقيق لقب البطولة الاحترافية للمرة 13 في تاريخ الرجاء. وطلبت فئة كبيرة من الصفحات الجزائرية إطلاق حملة ضد اللاعب لمنعه من حمل قميص المنتخب الجزائري بصفة نهائية، مع منعه من دخول الأراضي الجزائرية، حيث نشرت صور للاعب مرفوقة بالتدوين التالية: لن يحلم باللعب في صفوف المنتخب الجزائري أو حتى دخول الجزائر. وليس هذه المرة الأولى التي تهاجم فيها الصفحات ومسؤولي على كرة القدم بالجزائر الأقمصة الرسمية للفرق الوطنية التي تتضمن خريطة المغرب، مع قيامها بتصرفات غير رياضية، وكان آخرها انسحاب نادي اتحاد العاصمة الجزائري من ذهاب وإياب نصف نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية بسبب ارتداء ممثل المغرب نهضة بركان القميص الرسمي الخاص به، والذي يحمل الخريطة الكاملة للمملكة المغربية وغيرها من المناسبات التي تكرر فيها هذا التصرف. وتألق المهاجم الجزائري بوزوق بشكل لافت خلال الموسم الجاري، حيث أنهى منافسات البطولة الاحترافية متصدرا لترتيب الدوري، حيث سجل 14 هدفا هذا الموسم، كأول جزائري يتوج بلقب الهداف في الدوري المغربي للموسم الثالث تواليا.